المتابعين، كنتمنى تكونوا بألف صحة والعافية. انا في نعمه وربي يدومها عليا وعليكم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الاكله، الحوت كابيله بجوج طرق. غادي ندير الطريقه الاولى اللي هي الفران. غادي نديرو نقيتو على هذا الشكل كابيله الكبيره، غادي نديرو في الفران، وهذا غادي نديرو في الكسكاس. كندير به بحال المعلب، بحال الطون المعلب. غادي نوريكم الطريقه وغادي نمشيو مع المراحل. غادي نبداو في التشرميله اللي غادي نديرو. غادي نديرو نبدا معكم. عندنا بصله محكوكه، غادي نخدم وفي نفس الوقت غادي نوريكم المقادير. عندنا تحميره، سكنجبير، الحرقوم ديال الحرقوم البلدي، الكمون، ابزار، والعطريه ديال الحوت. غادي نديرهم كاملين هنا. عندي قزبور ومعدنوس مقطعين، غنديرو نص معلقه ديال لاموطا، غنديرو معلقه كبيره ديال طماطم مصبره، عندي غندير الزعتر، غنحكو بنيتي هكا. عندي اليازير، عندي معلقه كبيره ديال الخل، عندي 3 الوريقات ديال سيدنا موسى. غادي ندير نص ديال دامات البنه ديال الزعفران، غير النص. غادي نخليو النص للطريقه الاخرى. وعندي الثوم، وإلا عندكم ثوم بودره ديروا معلقه صغيره ديال الثوم بودره. وحتى هذا ما عنديش انا الثوم بودره، كنستعملها صراحه كتجي زوينه. ندير 2 فصوص الثوم، وغادي نخدم باللب ديال حامضه مصيره. اللب ديالها هاد الفوقاني غادي نخليه للتزيين. فغادي نخلط هادشي بيدي، غادي نمعسو مزيان باش يطلق لينا العصائر ديال كل حاجه. عندي نص حامضه، فغادي نديرو الملحه، ندير الملحه، غندير شويه ديال الزيت المائده وشويه ديال زيت الزيتون. غادي نخلط هاد العناصر ديال بحال هكا. فهذه هي التشرميله ديالنا من بعد ما خلطناها. غادي نصو البصله اللي شطت لينا، غادي نديروها هنا. انا مبغيتش ندير الطرف
شرائح ديال البصله. بغيت انا هكايا محكوكه. غادي ندير الطماطم، انا كنفضل نديرهم في الطاوه ديال الفرن، حسن ليا من مول ديال الدجاج. في الطاوه ديال الفرن كيجيو معلكين حسن. غادي نبداو اللي شرملناها غادي نحطوها في الطاوه بحال هاد الطريقه. على هاد الشكل. وغادي نديرو بهاد الطريقه، كيجيو معلكين زوينين بزاف، والمذاق ديالهم كيجي زوين. على هاد الطريقه هادي نديرو العكس ديال الاتجاه. غادي نكمل، غادي نرجع معكم. غادي نخوي عليهم هاد الترميله هادي. غادي ندير على هاد الشكل. غادي نخليو كما تشوفوا. غادي يطيب وغادي يتعلق. فما تخافوش على هاد لاصوص طوماط. وغادي ندير فلفله عليهم. غادي ندير عليه الزعتر فوق منه بحال هكا. شويه ديال اليازير، شويه ديال القزبر ومعدنوس، شويه ديال الكمون، وزيت الزيتون. على هاد الطريقه انا غنشعل الفران. فالطاوه ديالنا كتجي على هاد الشكل. غادي ندخلها للفران، غادي نشعل عليها غير لتحت حتى طيب وحتى يولي لينا هاد لاصوص كراميل. المهم حتى يولي مكراميليزي. غادي نوري لكم في الاخير. دابا غادي نرجعوا للمرحله الثانيه اللي هما كبيله على الطريقه المعلبه. غادي ندوزو للطريقه الثانيه اللي هو هاد الشكل هذا. غادي نحيد ليهم هادي. هاد الشكل. وغادي ندوزو غادي نستوهم هنا. هاد الشكل هذا. هذا كنطليهم بحال هكا. غنديرو ورق سيدنا موسى عليهم هكا على هذا الشكل. غنديرو عليهم شويه ديال
هذا مطلب لنا ديال الزعفران، غادي نديرو شويه ديال القزبر ومعدنوس، غادي ندير الثوم، غادي ندير بهذا الشكل غير هكا، غير غادي نقطعها عليهم. غادي ندير الزعتر، غندير اليازير، غندير ملقه ديال الكمون، شويه ديال الخل غير غادي نرش عليهم، ندير هكا. غادي ندير الملحه، غادي ندير شويه ديال الزيت، غير شويه ديال زيت الزيتون، فغادي نصورهم تقريبا 20 دقيقه حتى لنص ساعه. غادي نفورهم وغادي نرجع معكم. غادي نحيد ليهم من بعد ما يطيبوا ويبردوا، غادي نحيد ليهم داك السنسور وغادي نديرو في طبق التقديم. فالسلام عليكم، من بعد ما رجعنا معكم راه هادو طابو، غادي نقدمها لكم في طبق التقديم. فكيجيو معلكين تبارك الله. حتى هادو راه طابو، غادي نخليهم حتى يبردوا، عاد غادي نحيد ليهم السنسل ديالهم وغادي نقدمهم في الطبق حتى هما. فهو الطبق الاول ديال كابيله في الفران، هي عادي كيجي على هذا الشكل، وتزيين على حسب كل واحد الاختيار ديالو. غادي نخلي الاخر تيبرد وعاد غادي نقدمو حتى هو ديال طبق التقديم. هذا زربانه به، هذا ديال الغدا، غادي نخليه هذاك تيبرد على خاطرو، عاد غادي نقدمو لكم. فبالصحه والراحه. من بعد ما رجعنا معكم، هذا هو الطبق الثاني اللي كندير به البيتزات، اولا كنعمر به لي شوصون، اولا كنعمر به الخبز. فهو هذا كيجي بحال ديال المعلب، كيجي على هذا الشكل. فكنتمنى لكم شهيه طيبه، الى فيديو جديد ان شاء الله. فالطريقه ديال الاحتفاظ به في الثلاجه غادي نديرو على هذه الطريقه. غادي يبقى في الثلاجه تقريبا سيمانه حتى 10 ايام. غادي نديرو على هذا الشكل هذا، نديرو عليه الحامض وغادي نكبو عليه شويه ديال الزيت، زيت الزيتون اولا زيت المائده. انا كنحط زيت الزيتون وغادي نسد عليهم. فغادي نحطوهم في الثلاجه تقريبا كيمشيو حتى 10 ايام. هادو كيبقاو في الثلاجه حتى 10 ايام. كنديروا بهم بيتزا اولا لي شوسون اولا الخبز معمر، المهم اي اولا لي صالاد، اي حاجه كتحتاجوا فيها الطون معلب. هذا راه غادي يقضي لكم الغرض، شي حاجه نقيه وزوينه. من الاحسن حاجه ديال الدار دائما كتكون زوينه وفيها منفعه لوليداتك والامهات دارك. كنتمنوا لكم شهيه طيبه والى اللقاء.